وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم امان الله رب العالمين من الآفات جسمانا ودينا عليم عالم حكم رشيد ميسر مزلات السائلين سميع سامع همسا هميسا وقهار وقاهر قاهرين مريد خافز للناس طورا رفيع رافع الدرجات هنا مقدمنا مؤخرنا مقاما وسيع واسع الحكم رزينا حفيظنا حافظ الملكوت عدل تعالى عن نقول الآكلين هو المتكبر المعطي كبير العظيم الباعث للميتين فإن الكبرياء رداء ربي ومتذر بعظمتي يقينا لطيف ظاهر سنا ولكن بكن باطن الناظرين وحيد واحد أحد رقيب وستار لذنب المذنبين غفور غافر صمد جميل وغفار لمن يستغفرون قدير قادر وال ولي ومقتدر بأخذ الظالمين رحيم حاكم الرحمن بر جلي شان لا يساشون قوي غالب باق وشاف وجبار وجابر جابرين ولا معبود إلا الله حقا هو الموجود عند سالكين سواه سبو ذلا وحبابا فيبقى وجه رب العالمين فسبوه وقدوس وفرد تفرد بالولا وبأن يكون سلام مؤمن فتاه وادي خزائن غيبه للعارفين كريم واهب وما حكيم ودود وذا حزب المؤمن